بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الأعزاء والحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله صباحكم بكل خير. نحييكم من هنا من أرضية سباقات الهجن العربية الأصيلة في دولة قطر، حيث سنشهد في هذا اليوم، يوم الجمعة المبارك 24 من يناير لعام 2020، 29 من جمادى الأولى لعام 1441 للهجرة، إقامة سباق ومهرجان التراث ضمن مهرجان حضرة صاحب السمو الأمير الوالد يحفظه الله ويرعاه في هذا المهرجان الغالي. وهذه التجهيزات تشاهدونها والاستعدادات على الهواء مباشرة في هذا النقل الحي وهذا النقل المباشر لوقائع وأحداث هذا المهرجان السنوي الكبير، حيث تحظى هذه الرياضة العربية الأصيلة بالدعم الكبير والتوجيهات السامية من سيدي حضرة صاحب السمو أمير البلاد المفدى. لقد كان لدعم صاحب السمو أمير البلاد المفدى الفضل في هذا التطور الكبير الذي يشهده عالم سباقات الهجن القطرية، والذي تقوم به اللجنة المنظمة لسباقات الهجن، حتى أصبح ميدان الشحانية في مقدمة الميادين الخليجية، بما يضمه من إمكانات هائلة ومضامير جاهزة للتدريب وتجهيز الهجن وإقامة السباقات بشكل مناسب سنويا، إضافة إلى إضاءة المضمار بشكل كامل كما نشاهد الآن حتى يظهر ليلا بشكل مبهر. بالإضافة إلى ذلك تم تطوير نظام جميع المضامير خدمة لهذه الرياضة العربية الأصيلة، حيث كان ميادين الشحانية دائما سباقة لكل نجاح على كافة الأصعدة والمجالات. نرحب بالمشاهدين الأعزاء، بالضيوف الكرام
بالمشاهدين عبر قناة الريان الفضائية، قناة الدوري والكاس، وموقع الأبرقة لسباقات الهجن في بثه المباشر. مرحبا بالجميع، ويسعدني في هذه اللحظات التواصل مع الزملاء سلطان السعيدي وأيضا سعيد بن سالم المالكي ومجموعة من زملاء المعلقين من سيواكبونكم اليوم في تغطية هذا الحدث الهام. سلطان، نشاهد الاستعدادات من قبل المشاركين في هذه الأشواط التي جرت العادة على إقامتها منذ المهرجانات الماضية في السنوات الماضية. أصبح الكل جاهز، أصبحت خبرة الركوب وامتطاء الهجن خبرة احتراف، إنجاز التعبير. إليك كلمة سلطان. نعم يا أبو هريرة، كما تعودنا دائما أبدا من أبناء دولة قطر المحافظة على مثل هذه الأشواط التراثية الرياضية، والتي أيضا تأتي مصاحبة لفعاليات مهرجان الأمير الوالد حفظه الله ورعاه. نتابع مشاهدينا الكرام، متابعين الأفاضل، معكم هذا الاستعداد وهذه التجهيزات المميزة من قبل اللجنة المنظمة لسباقات الهجن، الذين يقومون بدور كبير وفعال من أجل إنجاح مثل هذه السباقات التراثية المميزة هنا على أرضية ميدان الشحانية. وكما عودونا أيضا الأخوة المشاركين في الحضور المشرف والتجهيز المميز لمثل هذه الأشواط. متواصلين مشاهدينا الأعزاء والحفل الكريم في هذه التغطية الإعلامية الصباحية معي أحد المشاركين السابقين، حمد بن شينان الهاجري. حمد، صبحك الله بالخير، سعداء بوجودك. كيف تشوف استعدادات المشاركين لهذا المهرجان؟ كيف استعدت؟ مرحبا يا بركة، الأمور طيبة، استعداد قوي، الجو طيبة، ومستعدين الشباب للسباق كالعادة. الأمور طيبة، عاد الأجواء زينة، الله يسعدهم ويوفقهم. معودين على المعازف على المزدهرة، مشجعين، حاطين مسابقات، مشجعين ريلي وسيارات، أمور طيبة. أصبح يحتاج مالك أو المشارك التدرب بشكل مستمر على الركوب، أم أصبحت الخبرة تراكمية عند المشاركين بس يركبون في السباق؟ طبعا لازم يركبون، يحمون، يركبون، ما هو يقعد يجي مرة يركب، لازم فيه رياضة، فيه تفاحين، فيه تعودون عليه. أنت من المشاركين السابقين وحققت مراكز متقدمة، أتوقع الآن السن ما يسمح لك بالمشاركة؟ ريح جزاه الله خير، بس كفو العيال ان شاء الله فيهم بركه، وابشر متواجدين حاضرين منجزين، ابشر الله يوفقهم. لكن في بداية إقامة السباقات كان الركوب عند المشاركين متوسط، الآن كيف تشوف المستوى؟ شيء رائع، أصبح عندهم خبرة في الركوب. عندهم خبرة وتزمين بالقوانين والشروط والبطاقات والخوذة والواقي، والأمور طيبة. الله يجزاه خير من قام عليهم ويسعدهم ويفرحهم. حمد، شاهدنا الآن هجن سبق رئيسية تشارك في أشواط الماراثونات. أكيد كل وده في السوق كم ما يجده، في من يعطي رفيق ركض، وفي من يشتري، وفي من تعاطف، بهم كلها تكاتف على رياضتهم متشاركين ومتكاتفين الرياضيين. نعم. حمد بن شينان، أنت اليوم مشارك مع سالم بن حمد بن شينان في الشوط. نعم، سالم الشوط الأول، وبركي الإبداع، وابداع ولدي الشوط الثاني، وابداع حبنا. الهجن كيف من كيلوين. نعم، لو تحدثنا عن الهجن المشارك، هل لها إنجازات؟ شيء له انجازات وشيء جاي جديد، حدث ما ادري والله، لكن ان شاء الله الامور كلها طيبه. في مفاجات اليوم؟ هي اكيد لازم تشوف شيء. نعم. هل الراكب الان يعطي الاوامر من تلقاء نفسه او في توجيهات منك وانت تتابع الاشواط؟ والله هي اللي يعتمد على نفسه، وهي اللي الجهاز معه على المطيه، هو ينتظر التعليمات منه. اكيد كلنا نعرف يتكتك على قال كيلو الاخير، تكتيك وانت تركدهم شوي عشان ما يستعجلون. الله يستر عليه، الله يستر عليه ويوفقه ويسعده. الله يبيض وجهك والله يفرحك، وشاكرين لك يا حمد، وبيض الله وجهك وموفق. انت عودتنا دائما على الحضور في كل مهرجان، بيض الله وجهك. شكرا جزيلا لحمد بن شينان الهاجري، متواصلا معنا على الهواء مباشرة في هذه اللحظات وفي هذه الأثناء من ميدان السباق، سباق الهجن التراثي. يعود بالكلمة لزميلي سلطان. إذا مشاهدينا الكرام، متابعينا الأفاضل، كما نتابع الاستعدادات تجري على قدم وساق هنا
لانطلاقة أول الأشواط الصباحية، أول التحديات المميزة هنا ضمن السباق التراثي للهجن والمصاحب للمهرجان السنوي على سيف صاحب السمو الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني حفظه الله ورعاه. نتابع معكم مشاهدينا الأعزاء استعداد انطلاقي أول الأشواط. المسافة هي 3 كيلومترات. طبعا نذكر بعمر الركبية من 18 عام إلى 35 عام، وجوائز فخمة مقدمة أيضا في هذه الأشواط. جائزة الشوط الرئيسي هي عبارة عن نيسان بترول بيك اب. ونتابع أيضا إقبال من الأخوة المشاركين. هناك إقبال كبير للمشاركة في هذه الأشواط التراثية المميزة. إليك الكلمة يا أبو بريك. متواصلين في هذه التغطية الإعلامية الواسعة المصاحبة لهذا السباق التراثي. معي أحد الزملاء في في قناة الريان، علي بن سعيد. علي، كيف تابعت استعدادات اخوانك المشاركين اليوم؟ الله يصبحكم بخير اولا، وثانيا نشوف استعدادات قويه، تجهيز قوي، محافظه على الحضور، حتى المحافظه على الحضور والاستعداد وتغيير بعض الركائب اللي قد دخل عليها وجربوها. اتمنى لهم كلهم التوفيق. نشوف الشوط الاول ان شاء الله اللي من 18 الى 35 واللي بعد من 18 الى 35. نشوف يعني كلهم مستعدين، نشوف كبار السن حاضرين مع عيالهم، الاباء، الاخوان كلهم للمحافظه على ذا الموروث والتجهيز. ابو سعيد، يميز هذا المهرجان التراثي الحضور الجماهيري الكبير. مثل ما تشوف حضور على غير المعتاد في سباقات الراكب الآلي والسباقات المعروفة. نشاهد في كل مهرجان مصاحب للمهرجانات الكبيرة نشاهد حضور جماهيري كثير. والله مثل ما تشوف، وحتى ان النهار نشوفه بدايه النهار بارد، ولكن حراره الحماس هي اللي خلت الشباب كلهم موجودين هنا، ما اهتموا من براد الجو لانهم دافين يبغون المراكز الاولى. نتمناها. نعم ابو سعيد، اقامه شوط مهرجان في مهرجان التحدي، تاهيل لثلاثه متسابقين من كل شوط راح يتاهلون الى مهرجان التحدي، زادت الحماس. نعم جدا، وكلهم حتى اللي ماخذ الخامس والسادس والسابع كانت في مهرجان المؤسس، اليوم يقول انا منتزع الشوط الاول وماخذ باذن الله، وخلكم في النهايه ان شاء الله تعينوني قدام. سعيد، ماذا لمست، وش اللي لمسته خلال مقابلاتك مع اخوانك المشاركين؟ والله حب الاهتمام بالموروث، حب المحافظه على الهجن، حب تعليم العيال لاخوانهم، ما عدا من الاباء للعيال، لا قدم من الاخوان لعيال لاخوانهم وحتى لعيالهم. جيل ورا جيل، وان شاء الله تستمر. ولولا الله الاول سبحانه وتعالى والدعم السخي من القياده الحكيمه، قيادتنا سمو الامير الوالد الله يطول اعمارهم، الشيوخ كلهم الموجودين، دعم لهالرياضه، ولا اعتقد انها ما كان راح. نعم ابو سعيد، كيف شفت الروح المعنويه عند المشاركين؟ عاليه جدا. انا بغيت اقول لهم انا بركب معكم، 3 بركب معكم. نتمنى التوفيق للجميع ونعود ناخذ اللقاء. نتمنى التوفيق. شكرا لك ابو سعيد وموفق. متواصلين مشاهدينا الاعزاء والحفل الكريم في سباق الهجن التراثي، الشوط الاول يستعد للانطلاقه في هذه اللحظات من عمر 18 الى 35. مسافات هذا الشوط هي 3 كيلومترات. نتمنى السلامه والتوفيق للمشاركين، كما نتقدم بالشكر الجزيل لكافه المشاركين وكافه اللجان العامله في صباح هذا اليوم وفي هذا المهرجان، ميدان التحدي لسباقات الهجن العربية الأصيلة. نرى العمل على قدم وساق لانطلاقة هذه الأشواط والتنظيم المميز. فشكرا لإخواني في اللجنة المنظمة لسباقات الهجن على كل ما يقومون به من جهود جبارة. معي في هذه اللحظات أحد الناشطين الإعلامي والناشط في وسائل التواصل الاجتماعي، مصبح المعمري، ضيف عزيز قادم من سلطنة عمان الشقيقة. مصبح، كيف تتابع الاستعدادات لانطلاقة هذا المهرجان التراثي، هذا الزخم والإقبال الكبير على المشاركة وكذلك الحضور الجماهيري الكثير؟ هلا ومرحبا يا اخوي ابو بريك، ونصبح عليك ونصبح على المتابعين ونصبح على عشاق هذا الرياضة. ومثل ما شفنا الأجواء، أنا بالفعل خط لفة سريعة على أخواننا المشاركين، وبأمانة شفنا الاستعدادات الكاملة للمشاركة في هذا السباق التراثي، السباق المحبوب لدى الجميع، ونسأل الله التوفيق إن شاء الله للجميع.
نعم، نتمنى إن شاء الله التوفيق والسلامة للجميع. إقامة أشواط تأهيلية أو 3 متأهلين من كل شوط مصبح راح يشاركون في مهرجان التحدي. أتوقع زاد الحماس، زاد حرص المشاركين على الدخول في ال3 المراكز الأولى للتأهيل. نعم أخوي أبو بريك، طبعا هذا الرياضة صارت مطمع للجميع، واليوم أنا من خلال اللقاءات اللي أخذتها عند الشباب في أوية جديدة صادفت وأسألهم وأقول لهم شو الهدف؟ قالوا الجوائز المطروحة والتأهل للمهرجان القادم. صار لنا مطمع كبير ان نشارك، وشفنا استعدادات الشباب سواء كان بآلية الركوب أو بآلية تحضير المطية للحصول على هذا أحد الأشواط. نعم، كذلك شاهدنا الحضور من الساعات الفجر الباكر مصبح. أنت كنت متواجد من ساعات الصباح الباكر. نتمنى إن شاء الله التوفيق للجميع. كيف شاهد هذا الحرص؟ ولفت انتباهي يوم ويكند، اليوم يوم جمعة، فنشاهد الصغار الكبار، إجازات الدوامات، العالم، يعني فرصة للحضور. نشكر اللجنة على إقامة المهرجان في مثل هذا اليوم، يوم الجمعة، لتسني للجماهير الحضور. طبعا أخوي أبو بريك، هذا الرياضة ما تعرف إجازة مش إجازة، ما تعرف، فاهم علي؟ أهم شيء الإصرار المشاركين على المشاركة في هذا المهرجان اللي هو مهرجان الأمير الوالد والمتميز. المهرجان غالي على الجميع، ولا تنسى أخوي أبو بريك مهرجان يحمل لقب 2020 أيضا، والكل طامح بتحقيق نقطة فيه ويسجل اسمه. نعم، نتمنى ان شاء الله التوفيق للجميع. اذكر الساده المشاركين والمشاهدين بان هناك تاهيل لمهرجان التحدي ل3 المراكز الفائزه الاولى من كل شوط، وهذا مما حدا الجميع للحرص على الدخول في ال3 المراكز المتقدمه الاولى. راح ارجع لك مصبح، نرجو البقاء معنا. لك كلمه سلطان. نشاهد الجماهير اليوم على الرغم من الاجواء البارده، لان الجماهير حرصوا على الحضور ومشاهدة فعاليات السباق. نعم يا أبو بريك، دائما متعودين من أبناء دولة قطر الحضور سواء في الأجواء الشتوية أو في الأجواء الصيفية. هم مصرين إصرار كامل يعني يكونون متواجدين ومشاركين بفعالية وبحيوية ونشاط تام في مثل هذه السباقات التراثية التي تحمل لنا طابع مميز. دائما وابدا نتابع الاقبال الجماهيري والاقبال ايضا من الاخوه المشاركين للمشاركه في مثل هذه السباقات التراثيه المميزه والرائعه والجميله. ونتابع هناك ايضا اقبال من الجماهير والمشجعين المتابعين ايضا والذين ينتمون لهذه الرياضة العربية الأصيلة. نتابع أيضا استعداد الشوط الرئيسي عبر الهواء مباشرة من خلال هذه اللقطة الجميلة من قناة الريان الفضائية، والتي تتابع مع حضراتكم وترصد كل ما يدور من تجهيز وكل ما يدور أيضا من متابعة مميزة هنا على أرضية ميدان الشحانية. دائما وابدا قناة الريان ترصد كل اللقطات الجميلة المميزة. إذن شكرا سلطان، متواصلين في هذه التغطية الإعلامية لهذا المهرجان وهذا السباق التراثي معي أحد أعضاء لجنة التنظيم في هذا الصباح، طالب بن فرج بن هليل. طالب، نشوف هذا الشوط يشارك فيه 25 راكب ومشارك، فرصة للتأهيل ل3 المراكز الأولى من كل شوط للمشاركة في مهرجان التحدي، حيث سيقام مهرجان تراثي في مهرجان التحدي. أتوقع المنافسة زادت ما بين المشاركين. ايش تشوف؟ كيف شاهدت التحضيرات اليوم والإقبال على المشاركة؟ والله التحضير طيب والإقبال طيب. أول مرة يوصل 25 من 3 كيلو. الناس صار عندهم زحمة على التقييدات الجديدة هذه لصالح الركب أو العمارة والأمور من الموضوع. نعم، طالب تأهيل وفرصة التأهيل زادت أعداد المشاركين، الكل متأمل إن شاء الله في التأهل للتحدي. صحيح، كل الحين يضع في ال3 الهواية مشان الختاميات نحصل عليها. نعم، أصبحت الآن هذه الهواية هواية محترفين، أصبحت مهنة
يمتهنها المشاركين حيث تدربوا واصبح ركوبهم بالشكل الجيد مختلف عن بدايه اقامه المهرجانات. هجن سباق داخله في المشاركه طارق. صحيح الهجين الموجودات بعضها يخلص من الكذا بيرجع بالمنافسه في دورة 8 كيلو. نعم. واصبحوا يعدونها المشاركين يحسبون لهذا المهرجان الحسابات الكبيره. اكيد هذا طلع سيارات وتاهيلات وامور طيبه اكيد داخل بالشوط حلال سباق عربه. نعم عندنا شوطين من 3 وشوط واحد من كيلوين. صحيح نعم. بيض الله وجهك يا طالب بن فرج بن هليل وموفقين ان شاء الله. جزاك الله خير. اذا متواصلين مشاهدينا الاعزاء في هذه التغطيه. الشوط الاول الرئيسي يستعد للانطلاقه. جائزه عينيه قيمه سياره رصدت للفائز بالمركز الاول. لصاحب المركز الاول هناك سياره وجائزه عينيه قيمه، جوائز نقديه قيمه من المركز الثاني وحتى المركز الخامس عشر. إذا 15 فائز في هذا الشوط. عدد المشاركين فيه 25. يشارك في هذا الشوط بركي بن بداح آل تواه الهاجري، سالم بن حمد بن مبارك آل تواه الهاجري، سيف بن حزام بن محمد بن راشد المري، راشد بن سعيد آل سنيد، زيد بن محمد بن نديله، راشد بن سعيد بوصلعة، علي بن زيد بن نديله، حمد بن مبارك آل سعد النابت، تركي بن مسعود الغفراني، محمد بن جابر الغفراني، فهد بن محمد الحسناوي، حمد بن بخيت الغفراني، هارون بن حزام بن نديله، حمد بن ناصر بن حفيظ، عامر بن عبيد بن بعيران، علي بن محمد بن نومان، عبد المحسن بن نديله، جابر بن علي بن مسعود، عامر بن محمد بن نديله، حزام بن نديله، راشد بن محسن بن ابراهيم آل بحيح، عجيان بن سعيد آل عوير، تميم بن عبد الله آل قرح، عبد الله بن حزام الصعاق، ومحمد بن عبد الله بن حزام الحسنى. 25 مشارك في أول أشواطنا الصباحية من مسافة 3 كيلومترات. الكل طامح وطامع في انتزاع الجائزة العينية السيارة وكذلك المراكز المتقدمة الأولى والتأهيل في أول أشواط التراث وسباق الهجن التراثي. نتمنى إن شاء الله التوفيق للجميع. سلطان، كيف تشاهد هذه التحضيرات وهذه الروح المعنوية العالية لدى المشاركين؟ نعم مشاهدينا الكرام، متابعينا الافاضل، كما نتابع في هذه اللحظات هذه اللقطة الجميلة والمتابعة من قناة الريان بمتابعة مخرجينا. شكرا يا بن خزينة على هذه اللقطات الجميلة هنا من عمق الميدان. لنتابع أيضا الأخوة المشاركين وهم على هبة الاستعداد أيضا للركوب والانطلاق مع أول الأشواط، أول التحديات الصباحية المميزة هنا في مهرجان الأمير الوالد. أجواء استثنائية مميزة. الآن مشاهدينا الأعزاء بدأ الأخوة المشاركين في امتطاء أيضا مطاياهم والاستعداد لخوض منافسات أول الأشواط الصباحية. الشوط الرئيسي المسافة 3 كيلومترات والجائزة نيسان بترول بيك اب. ما شاء الله نتابع أبناء دولة قطر على استعداد كبير مع انطلاقة أول الأشواط. والكلمة إلى الزميل محمد. إذا يستعد مشاهدينا الأعزاء والحفل الكريم أول أشواط المهرجان، مهرجان التراث على الهواء مباشرة في هذه اللحظات. جائزة هذا الشوط جائزة عينية قيمة سيارة نيسان بترول بيك اب رصيدة للفائز بالمركز الأول. نتمنى التوفيق والسلامة لجميع المشاركين. خلاص ما عاد باقي شيء، ما عاد ويا الستارت الحين. إذن يأتيكم هذا النقل المباشر مشاهدينا الأعزاء على الهواء مباشرة عبر قناة الريان الفضائية، قنوات الدوري والكاس، موقع الأبرقة لسباقات الهجن. تغطية إعلامية واسعة، حضور جماهيري كبير بل كثيف في هذا اليوم لمن ناموس هذا اليوم وسيارة هذا اليوم، وبالتالي التأهل لمهرجان التحدي. إذا نتمنى التوفيق والناموس لجميع المشاركين. معي أحد الزملاء من قناة من تلفزيون قطر،
حسن الشهراني. حسن، كيف تتابع هذه الفعاليات في هذا اليوم؟ صبحك الله بالخير اخوي محمد واعزائي المشاهدين والمستمعين. سباق تراثي، صدق الاجواء بارده لكن الحماس والاثاره يغلب على هذه الاجواء. شيء جميل شفته انا عند المتسابقين على خط النهايه عقب ما كل واحد يعني سجل اسمه وحط مطيته اللي بيشارك فيها، ماخذين لهم زاويه وقهوه وشاهي ويضحكون. فدخلنا عليهم يا شباب وش وضعكم؟ هذا السباق وهذا التراث، يعني هنا في تحدي هنا في اثاره وانتم تقهوون. قال التحدي بيننا مع انطلاق الشوط، لكن قبل انطلاق الشوط احنا اخوان. فجميل جدا نرى هذه المحبه والمشاعر الطيبه بين ابنائنا في هذا السباق اللي كله إثارة وتحدي. أيضا بشرى للمشاركين ويتواصل الدعم السخي بإقامة مهرجان تحدي للمشاركين، تأهيل لكل 3 فائزين من مهرجان المؤسس وهذا المهرجان والمهرجان القادم. جميل جدا، نشكر اللجنة المنظمة على سباقات الهجن القائمة على هذا السباق وعلى على المحافظة على هذا التراث من خلال هذه المسابقات وهذه الجوائز الضخمة. شكرا لأولياء الأمور اللي يحافظون على مشاركة أبنائهم في هذا السباق. شكرا للجنة المنظمة اللي تحافظ على سلامة المشاركين من خلال لبسهم الملابس الأمن والسلامة، ووجود مثل ما نشوف رجال الأمن متواجدين، سيارات الإسعاف موجودة، كل الإجراءات موجودة لخدمة أبنائنا هذا السباق التراثي للمحافظة على هذا الموروث الذي نعتز به جيلا بعد جيل. نعم حسن، راح نشوف في مهرجان التحدي النخبة الفائزين في ال3 المراكز الأولى في كل مهرجان. إذا نقول لهم مبروك وشكرا على هذه الخطوة الجميلة جدا من اللجنة المنظمة. الآن المشاركين يعني الكل يبحث عن التأهل في المراكز وصولا إلى يوم التحدي مهرجان التحدي. شكرا للجنة المنظمة، وهذا مو بغريب عليهم الدفع المعنوية وخدمة هذه الرياضة. أعتقد أن الشوط بينطلق ببريك، أخليك تعلق على هذا الشوط ونستمتع معاك بهذا التعليق الجميل لهذا السباق. شكرا زميلي حسن الشهراني من تلفزيون قطر. إذن يحظى هذا المهرجان بتغطية إعلامية واسعة، إعلاميين، خبراء، محللين، جماهير غفيرة حضرت، وهكذا مشاهدينا الأعزاء أيها الحفل الكريم في كل مكان. ينطلق أول أشواط مهرجان التراث، ينطلق الشوط الأول. بسم الله وعلى بركة الله، بسم الله نبدأ وعليه نتوكل، ومنه سبحانه وتعالى نطلب التوفيق والسداد والنجاح. ينطلق هذا الشوط بمشاركة واسعة، 25 حاضر، 25 راكب. لمن النيسان بترول البيك اب اليوم، لمن بطاقة التأهل الأولى، من أول المتأهلين في مهرجان سمو الأمير الوالد مقدمة الشوط، ومن يحتل المركز الأول ويسيطر على المقدمة راشد بن سعيد بن راشد آل سنيد مع المركز الأول. المركز الثاني ومن يتقدم حمد بن عبد الله بن ناصر بن حفيظ. ننتقل إلى المركز الثالث ومن يصل علي بن محمد بن أحمد بن نومان مع المركز الثالث. المركز الرابع يتقدم عبد الله بن حزام الصعاق. المركز الخامس زيد بن محمد بن علي بن ديلة. المركز السادس بركي بن بداح بن تواه الهاجري. المركز السابع فهد بن محمد آل الحسناوي. المركز العاشر الانطلاق من عامر بن محمد بن زيد بن نديلة. المركز الحادي عشر يصل ويتقدم عبد المحسن بن علي بن نديلة يليه على المركز الثاني عشر ويتقدم حمد بن بخيت الغفراني. المركز الثالث عشر بنذيع اليوم كل المراكز في مرة واحدة. يصل تركي بن مسعود الغفراني، بينما المركز الرابع عشر التقدم من قبل عجيان بن سعيد بن مسلم العبد مع المركز ال14. المركز ال15 محمد بن جابر بن طالب الغفراني. عودتنا إلى المركز الأول، عودتنا إلى مقدمة الشوط. الله، شوف الركوب، شوفوا فن الركوب، فن التعليم. أستاذ هذا الشاب، أستاذ معلم ما شاء الله تبارك الله، على ركوب راشد بن سعيد بن راشد آل سنيد بن حبيبة صاحب إنجازات هذا المشارك، صاحب إنجازات.
في المهرجانات الماضية. وين سعيد بن حبيبة؟ وين يتابع سعيد بن حبيبة؟ يعطي الأوامر أبو راشد. هو سبق قبل ذلك أن فاز معنا بن حبيبة، سبق أن انتزع مراكز وسيارات في السنوات الماضية. اليوم نشاهد أحد أنجاله، أحد أشباله، هذا الشبل يا سعيد من هذا الأسد. تمنى لك التوفيق، كل التوفيق لك، ولكن شوف الواصل، واصلك علي بن محمد بن نومان مع المركز الثاني. بن نومان خطير، بن نومان خطير مع المركز الثاني. المركز الثالث يصل في هذه اللحظات زيد بن محمد بن نديله، واصل بن نديله مع المركز الثالث، ولكن بن حبيبة مع المركز الأول. المركز الرابع عبد المحسن بن علي بن نديله. المركز الخامس يصل فيه تميم بن عبد الله بن راشد بن قرح، او يصل عبد الله بن حزام الصعاق، وايضا يصل راشد بن سعيد بن محسن بو صلعه مع المركز الخامس. عودتنا الى مقدمه الشوط الى بن حبيبه، النيسان، بترول، الستيشن. الله يا بن حبيبه، راشد بن سعيد بن حبيبه، مضمر بن مضمر مع المركز الاول 900 متر. هل ينتزع النيسان بترول ستيشن ام يذهب مع بن نومان ام يذهب مع بن نديله؟ الموتر لمن؟ الناموس لمن؟ اول المتاهلين لمهرجان التحدي في هذا المهرجان. الله، سرح بن حبيبه، سرح بن حبيبه، سرح بن حبيبه، انتزع النيسان بترول الستيشن، ولكن يصل زيد بن محمد بن علي بن نديله. زيد بن نديله مع المركز الثاني. المركز الثالث ومن يتقدم فيه هنا علي بن محمد بن نومان، ولكن بن حبيبه النيسان بترول الستيشن، النيسان بترول البيك اب مع راشد بن سعيد بن حبيبه. اهنيك يا راشد، اهنيك يا راشد، اهني سعيد بن راشد بن حبيبه، ولكن خطير، ولكن بن نديله خطير. الله يا سلام، قب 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 يا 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 يا, يا بن حبيبه، قب قب قب. النيسان لا يروح، لا يروح النيسان بترول الستيشن. اللحظات الحاسمه، اللحظات الاخيره، ولكن يصمد راشد بن سعيد بن حبيبه. اتوقع بانه فائز في المهرجان الماضي، حاصل على المركز الاول وحاصل على سياره، ويكرر الانجاز، يكرر الانجاز تلو الانجاز. 100 متر ثقيله يا راشد، يا بن سعيد، يا بن حبيبه. الله، بن نومان خطير، بن نومان خطير، يا سلام. وصلك علي بن محمد بن نومان، ولكن راشد بن سعيد بن حبيبه بن نومان بن حبيبه بن حبيبه بن حبيبه. سلام يا بن حبيبه، سلام، تهانينا والناموس لراشد بن سعيد بن راشد آل سنيد على انتزاع المركز الاول، تهانينا والناموس. المركز الثاني، المركز الثاني علي بن محمد بن احمد بن نومان. المركز الثالث، المركز الثالث زيد بن محمد بن علي بن نديله، تهانينا والناموس للفائزين بالثلاثة المراكز الأولى وبالتأهل لسباق ومهرجان التحدي في هذا العام. إذن أول المتأهلين الثلاثة أسماء الفائزين بالثلاثة المراكز الأولى. كما أهنئ راشد بن سعيد بن راشد بن حبيبة على اختطافه لسيارة وناموس هذا الشوط. أهنئ أيضا سعيد بن راشد بن حبيبة وملحان بن راشد بن حبيبة على فوز راشد بن سعيد بن راشد آل حبيبة آل سنيد بالمركز الأول وبسيارة النيسان بترول البيك اب، وبالتأهل أيضا لدرهام ومهرجان التحدي. فتهانينا والناموس على هذا الفوز المستحق. إذن هذا هو ملخص الشوط، وراشد بن سعيد بن راشد آل سنيد هو أول الفائزين، أول المتأهلين من مسافة 3 كيلو مترات. تميز هذا الشاب بركوبه الممتاز، بثقة الكبار مثل ما نشاهد هذه الثقة، نشاهد هذه الجماهير الغفيرة التي حضرت لمؤازرة وتشجيع المشاركين، وهذه الفرحة التي تعلو وجوه الجماهير، وهذه الابتسامة التي نتمناها إن شاء الله أن تكون دائمة على أبناء هذا البلد المعطاء في ظل هذه القيادة الحكيمة من سيدي حضرة صاحب السمو أمير البلاد المفدى. إذن التوقيت الزمني للحظة وصول المركز الأول راشد بن سعيد بن حبيبة 5 دقائق 16 ثانية 5 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لراشد بن سعيد بن راشد بن حبيبة على هذا الفوز المستحق. المركز الثاني اللي كان خطير اليوم
وصل في المركز الثاني علي، قطع المسافة علي في 5 دقائق 16 ثانية 43 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لعلي بن محمد بن نومان على انتزاعه للمركز الثاني، وأبارك له أيضا على التأهل لسباق التحدي. المركز الثالث وصل زيد بن محمد بن نديلة، قطع المسافة في 5 دقائق 17 ثانية 5 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس زيد بن محمد بن نديلة على الفوز بالمركز الثالث وكذلك التأهل للتحدي. نشوف المراكز الفائزة معنا. المركز الرابع وصل فيه راشد بن سعيد بن محسن بوصلعة. المركز الخامس وصل بركي بن بداحة توه الهاجري. المركز السادس كان مع عبد المحسن بن محمد بن علي بن نديلة. المركز السابع جابر بن علي بن جابر بن مسعود حصل على المركز السابع. المركز الثامن حصل عليه حمد بن عبد الله بن ناصر بن حفيظ. المركز التاسع وصل في المركز التاسع عجيان بن سعيد بن مسلم آل عبد. المركز العاشر وصل فيه تميم بن عبد الله بن راشد بن قرح. هل بقي عندنا مراكز أخرى؟ الجوائز 15 فائز بالمراكز الأولى، إذن آخر 5 فائزين من المركز 11 وحتى المركز 15 نتركها إلى لجنة خط النهاية. تتواصل الأشواط مشاهدينا الأعزاء، وأترككم مع الزملاء سلطان السعيدي ومصبح العمري وسعيد بن سالم المالكي وبقية المشاركين.
الكرام متابعينا الافاضل، تهانينا والناموس للسيد راشد بن سعيد بن راشد ال سنيد المري على انتزاعه من حبيبه أول الأشواط الرئيسية في منافسات وتحديات السباق التراثي الذي يقام هنا على أرضية ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة ضمن تحديات مهرجان الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة الثاني حفظه الله ورعاه. نتابع معكم مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان استعداد انطلاق ثاني أشواطنا في هذا الصباح مع تحديات جديدة ومنافسات رائعة ومميزة هنا نتابعها من خلال هذا النقل الحي والمباشر من قناة الريان الفضائية المتابعة هنا مع تحديات هذه الأشواط الصباحية المثيرة والمميزة والتي تصاحب أيضا مهرجان الأمير الوالد على أرضية ميدان الشحانية. ثاني الأشواط على إهبة الاستعداد للانطلاق والسير نحو التحدي والإثارة هنا بين جنبات ميدان الشحانية. لنتابع هذه اللقطات الجميلة من قناة الريان التي ترصد لكم مشاهدينا الكرام كل ما يدور من منافسات وتحديات كبيرة مع عشاق هذه الرياضة العربية الأصيلة. جائزة هذا الشوط عبارة عن سيارة نيسان بترول بيك اب مقدمة في تحديات ومنافسات ثاني الأشواط. نذكر أيضا بالعمر من 18 عام إلى 35 أيضا عام الأخوة المشاركين والمتحدين هنا مع هذه السباقات التراثية المميزة. هنا مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان الاستعداد لانطلاق ثاني التحديات وثاني المنافسات المميزة هنا في مسار وتحديات هذا السباق التراثي على ميدان الشحانية. شكرا للجنة المنظمة لسباقات الهجن على هذا الدور الكبير والفعال لإنجاح هذه التظاهرة الرياضية المثيرة والمميزة على ميدان التحدي ميدان الشحانية لسباقات الهجن. نتمنى التوفيق لكل الأخوان المشاركين والحاضرين. كما نتابع أبناء دولة قطر يحافظون على هذه الهوية التراثية المميزة من خلال هذه الأشواط من خلال هذه المنافسات هنا وسط هذا الحضور الجماهيري الكبير المصاحب لهذا السباق التراثي على أرضية الميدان. الجميع متحفز لانتزاع أيضا هذا الشوط وتسجيل هذه النقطة الذهبية المميزة باسمه في هذا الملتقى الأخوي على ميدان الشحانية للسباقات الهجن. تابعنا الشوط الرئيسي وتابعنا المنافسة التي دارت على مدى 3 كيلومترات ولكن تابعنا راشد بن سعيد بن راشد ال سنيد المري الذي حظى على الفوز والناموس والانتصار مع أول الأشواط أول التحديات في انطلاق ولا أجمل على مدى 3 كيلومترات والركوب المتميز الذي شاهدناه مع أول الأشواط الصباحية. ثاني الأشواط مشاهدينا الأعزاء على هبة الاستعداد للانطلاق ولا ندري إلى أين سيتجه النيسان بترول والناموس مع هذه الانطلاق ومع هذه أيضا المشاركة المميزة من الأخوة الحاضرين هنا والمشاركين في هذا الشوط. إذن مشاهدينا الكرام متابعينا عبر الهواء مباشرة من خلال هذه التغطية الواسعة من قناة الريان الفضائية المتابعة بعدساتها دائما وابدا وبمتابعة مخرجنا من خزين الذي يرصد كل اللقطات الجميلة. هذه لقطة مميزة من قناة الريان للأخوة المشاركين وهم في حديث ودي أيضا قبل الانطلاقة وقبل خوض منافسات وتحديات ثاني أشواطنا في هذه الفترة الصباحية وفي منافسات ولا أجمل مع السباق التراثي. إذن مشاهدينا متابعينا الكرام هناك أيضا جمهور كبير حاضر على أرضية الميدان ليشاهد هنا ما يدور من تحدي وما يدور من منافسات كبيرة وتحديات مثيرة على أرضية ميدان الشحانية. بسم الله وعلى بركة الله.
أعلن وانطلق ثاني أشواطنا في هذا الصباح. شوط يحمل التحدي منذ البداية. نتابع معكم مشاهدينا الكرام انطلقت ثاني أشواطنا في هذا الصباح مع تحديات جميلة وفي أعداد أيضا كثيرة مشاركة ومنطلقة بين جنبات هذا الميدان. نذهب مباشرة بالتعرف على أول الأسماء المتقدمة. حفيظ بن عبد الله بن ناصر الحفيظ المري أول الأسماء المتقدمة في مسار وتحديات هذا الشوط، بينما على المركز الثاني في ثاني المراكز سند بن حزام بن محمد بن راشد المري من يتقدم على المركز الثاني. وفي المركز الثالث يتابع حمد بن محمد بن فرج الخوار من يسير بتحدياته ويطمع بسيارة هذا الشوط، بينما على المركز الرابع سعود بن فهد بن راشد الحبيب المري وصل في هذا الأداء الجميل. وفي المركز الخامس وتابع التقدم والانطلاق من صالح بن محمد بن صالح القمرة، وصل على المركز السادس في هذه الانطلاقة. وفي المركز السابع وتابع القادم راشد بن هادي بن راشد القرح يتقدم في سابع المراكز. وفي المركز الثامن وصول في هذه اللحظات محسن بن محمد بن عبد الله النديلة قادم بقوة على المركز الثامن. وفي تاسع المراكز سلطان بن محمد بن حمد آل سعد النابت يتقدم في أداء جميل في انطلاقة مميزة على المركز التاسع. وفي عاشر المراكز بدأ التقدم، بدأ الاندفاع في هذه اللحظات حزام بن زيد بن علي بن محمد بن نديلة مع المركز العاشر. هذه نتيجتنا مشاهدينا متابعينا الكرام، ولكن عودة إلى المقدمة والصدارة لنتابع بن حفيظ الخالي. بن حفيظ الخالي شوف هذا الأداء الجميل وأيضا الركوب المميز في مقدمة الشوط. أيضا هذا هو بن حفيظ مع تحديات البداية مع المركز الأول والصدارة. حفيظ بن عبد الله بن ناصر آل حفيظ المري يسير نحو القمة، نحو الناموس والانتصار من خلال هذا التقدم الجميل. ولكن دير بالك مع انتصاف المسافة. اشوف محسن بن محمد بن عبد الله النديلة واصل بقوة، واصل ورافع راية التهديد قادم على المركز الثاني. وفي المركز الثالث او تابع التقدم من سند بن حزام بن محمد بن راشد المري القادم على المركز الثالث. وفي المركز الرابع وصول وتقدم من سعود بن فهد بن راشد الحبيب المري. يلا يا بن حبيبة مع رابع المراكز. وفي المركز الخامس راشد بن علي بن محمد الصعاق المري. خطير الصعاق، خطير، ديروا بالكم منه، قادم بقوة، مستهدف المقدمة، صاحب انجازات يا ابو حمد هذا الاسم. واصل ايضا يجاوز من مركز الى اخر، حاصل على السيارة في مهرجان المؤسس. نعم يا بن خزينة، هذا هو الصعاق، خطير هذا الاسم، خطير. الله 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 الله، الكيلومتر الاخير عودة لبن حفيظ. بن حفيظ في مقدمة الشوط في المقدمة، ولكن غير بن نديلة، غير مع الصدارة مع البداية. الله، نتابع محسن بن محمد بن عبد الله آل نديلة المري روح مع السيارة حتى هذه اللحظات. ولكن قلت لكم ان الصعاق خطير. راشد بن علي بن محمد الصعاق المري راعي الانجازات، راعي البطولات، يصل على المركز الثاني في هذا التحدي. على ما يبدو ان المنافسة انحصرت ما بين الاسمين. محسن بن محمد بن عبد الله آل نديلة يتقدم مع المركز الاول مع الصدارة مع السيارة مع النيسان بترول البيك اب. الله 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 الله، المركز الثاني الصعاق خطير، قادم بقوة، قادم نحو البداية والصدارة، يصل في هذا الاداء الجميل راشد بن علي بن محمد الصعاق المري. الله، شوف لحظة التعليمات، شوف الأداء الجميل، روح الصعاق، روح صاحب الإنجازات، صاحب العوايد ما يخلي عوايد، صاحب العوايد ما يخلي عوايد. يا سلام يا الصعاق، يا سلام على الأداء الجميل، يا سلام على التحدي المثير. راشد بن علي بن محمد الصعاق المري روح مع السيارة، روح مع الناموس، روح مع الانطلاق. 100 متر الأخير
العيوني الصعاق، الناموس مع الصعاق، التحديات مع الصعاق، السيارة روحت إلى عزبة الصعاق راشد بن علي بن محمد الصعاق المري. تهانينا والناموس، لحظة الفرح والفوز والانتصار والرقم 1 الصعاق. تهانينا والناموس. المركز الثاني وصل محسن بن محمد بن عبد الله بن نديله المري. المركز الثالث راشد بن هادي بن راشد القرح. وفي المركز الرابع محمد بن عبد الله بن راشد بن عبد الله القرح. المركز الخامس راشد بن مشعل بن فهد العفيش الشهواني. وفي المركز السادس سند بن حزام بن محمد بن راشد المري. المركز السابع كان حفيظ بن عبد الله بن ناصر الحفيظ المري. وفي المركز ثامن المراكز الديلة بن حزام بن محمد آل الديلة. وفي المركز التاسع متعب بن علي بن محمد الصعاق المري. والمركز العاشر مشاهدي الكرام عبد الله بن محسن بن علي بن الديلة. المركز 11 يحمل الرقم 9 صالح بن مسعود بن تركي الغفران المري. المركز الثاني عشر عبد الله بن راشد بن عبد الله آل الديلة المري. والمركز 13. إذا مشاهدي الأعزاء هذه المراكز اللي استطعنا أن نوافيكم بها من خلال أيضا لجنة خط النهاية. نعود مع ملخص شوطنا الماضي ولحظة الانطلاق، وهذه أيضا مسار 3 كيلومترات. شاهدنا أيضا كان التقدم من محسن بن محمد بن عبد الله بن الديلة، ولكن الصعاق روح مع الناموس والانتصار تقريبا مع الكيلومتر الأخير. شاهدنا قادم بقوة نحو ناموس هذا الشوط ليسجل أيضا ناموس في هذا الموسم. هذه لحظة الإقبال من الصعاق. شوف الإخراج المميز بخزينة ياخذ لقطة جميلة ولحظة تعليمات ونحو الفوز والانتصار. الصعاق وهذه الجماهير هنا تحيي الصعاق على هذا الفوز والناموس والانتصار. هذه لحظة الفرح، هذه لحظة الانتصار، هذه لحظة أيضا البطولات الجميلة من الصعاق. تهانينا والناموس على هذا الفوز. التوقيت من 3 كيلومترات. شوف الصعاق يسوي الرقم 1 يحق للفخر والناموس والانتصار. 5 دقائق 14 ثانية 46 جزءا من الثانية يحقق الناموس مع التوقيت راشد بن علي بن محمد الصعاق البري. تهانينا والناموس ويضيف سيارة ثانية في هذا الموسم. المركز الثاني وصل في 5 دقائق 15 ثانية 81 جزء من الثانية. تهانينا لمحسن بن محمد بن عبد الله الديل المري على الفوز بالمركز الثاني. بينما المركز الثالث وصل راشد بن هادي بن راشد القرح، وأيضا وصل على المركز الثاني وكان يحمل الرقم 1 ولكن ما حال بالحظ بالرقم 1. 5 دقائق 18 ثانية 53 جزء من الثاني. تهانينا لراشد بن هادي بن راشد القرح على انتزاعه ثالث المراكز في ثاني أشواطنا من مسافة 3 كيلومترات. تهانينا والناموس للجميع على هذه المشاركة المميزة. إذن مشاهدي الأعزاء بنخرج إن شاء الله فاصل وبنعود لنتابع مع حضراتكم ونستكمل مجريات أيضا وتحديات سباقنا التراثي. جعله مبارك تشاهدونه غدا الساعة 6:30 مساء على قناة الريان. موجود داخل المنتج. بعضنا ما يطالع اوكي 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 وبعدين يجي يشتكي يقول والله هكروني. احيانا الهاكرز ما يخترقون الشخص، يخترقون الشركة. عشان تفوز لازم تجاوب على سؤال الحلقة. تكنولوجيا تشاهدونه الاثنين الساعة 7:30 مساء على قناة الريان.
هذه ليست صحراء الملح في مدينة أويوني البوليفية في أمريكا الجنوبية، بل هي مملحة خور العديد في جنوبي قطر. في بداية ومنتصف كل شهر عربي تعد مياه البحر مسؤولة عن تشكيل المملحة أثناء السقي والثبر، والتي تتكون نتيجة تغطية مياه البحر لمساحة كبيرة من اليابسة أثناء حركة المد التي تشهد ارتفاعا تدريجيا في منسوب مياه سطح البحر. وعند تراجع المياه أثناء حركة الجزر يبقى جزء منها حبيس هذه المناطق لكونها منخفضة، ثم تتبخر المياه نتيجة حرارة الشمس المرتفعة ليبقى الملح راسما زخارف بيضاء تفترش الشاطئ على بساطتها في لوحة جمالية لا يسأم رائيها فيما تسميها الناس بالمملحة، والتي تشكل مساحات شاسعة من هذا المكان. هنا تشد أنظار الباحثين تشكيلات كلسية جذابة تعرف باسم زهرة الصحراء. وهي عبارة عن مجموعة من البلورات المسطحة من الرمال تتشكل في الصحراء حصراً نتيجة تبخر المياه الجوفية وتجمع أكاسيد المعادن مع بعضها البعض خلال فترة زمنية تمتد بين عشرات ومئات السنين. وهذا ما يشرحه أحد خبراء مركز إكسون موبيل قطر للأبحاث عن زهرة الصحراء التي تتكون من معدن الجبس المؤلف من كبريتات الكالسيوم. عندما تقوم بزيارة خور العديد سوف تجد إحدى رموز تاريخ طبيعة قطر، وهي زهرة الصحراء التي يمكن إيجادها إما على السطح أو من خلال التنقيب عنها في الرواسب. تتكون زهرة الصحراء من معدن الجبس المؤلف من كبريتات الكالسيوم الذي يتشكل تحت الأرض داخل المياه وليس بعيدا عن سطح المياه. كما تتغلغل مياه البحر المليئة بالمعادن الذائبة والملح داخل الرواسب، ثم تتبخر بسبب الحرارة المرتفعة بخاصة خلال فصل الصيف. وبسبب عملية التبخر هذه تبدأ المعادن الموجودة داخل المياه بالترسب، وأحد هذه المعادن هو الجبس، حيث تتكاثر بلوراته وتغلف الرواسب، ولهذا السبب تأخذ لون الكثبان الرملية. في بعض هذه الحالات يمكن إيجاد هذه الرواسب فوق مستوى المياه الجوفية، وذلك بسبب تراكمها منذ آلاف السنين عندما كان مستوى البحر مرتفعا، وعندما انخفض مستوى المياه الجوفية تطايرت الرواسب من الطبقة العليا التي لم تتأثر برطوبة المياه وشكلت البلورات. هذه الزهرة هي من ألهمت المهندس المعماري الفرنسي الشهير جان نوفيل، فاستوحى منها تصميمه الخلاب لمتحف قطر الوطني الذي يتفتح زهرة معمارية على ضفة كورنيش الدوحة.
إذا فاتكم مشاهدة أي برنامج من برامجكم المفضلة، تحقيق الذات هدف جميل جدا، لكن الوسيلة هي اللي كانت عليها إشكال. يمكنكم مشاهدة جميع الحلقات الكاملة على موقع يوتيوب الخاص بقنوات الريان الفضائية، الريان تيفي. فيسرنا أن يتجدد اللقاء معكم من جديد في هذه الحلقة من حلقات برنامجكم الأسبوعي المطوع. إذا تعلمت علما في هذا الدين العظيم فبلغ الناس هذا العلم. الله. الدجل والشعوذة لا تجده مع العلم والثقافة والمعرفة. هؤلاء الأئمة كلهم أخذوا طريق مختلف، لكنهم كلهم وصلوا إلى الحق. هؤلاء جالدوا وتعبوا في طلب العلم. قول الله عز وجل: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. والإنسان إذا صدق مع الله سبحانه وتعالى تيسرت عليه أمور كثيرة. اليوم مسؤولية عظيمة، الأم هي مصنع الرجال. ويكفيك أن الله رفعك، فمن رفعه الله لن يخفضه أحد. المطوع تشاهدونه اليوم الساعة 1 ظهرا على قناة الريان.
يوثق متحف قطر الوطني البيئات الطبيعية المتنوعة في قطر، إذ يعيش عدد لا يحصى من الكائنات الحية النباتية والحيوانية التي تكيفت تماما مع هذه البيئة. مفصليات الأرجل، وهي حيوانات مكسوة بصدفة خارجية صلبة لها زوائد مفصلية وأرجل منفصلة، لكنها تفتقر إلى عمود فقري، ومثالها الدبور الشرقي وجندب بوسانتي. أم الروبيان الشوكية، تنشط كائنات أم الروبيان الشوكية ليلاً وتحتمي نهاراً في الشقوق بأسفل الشعاب المرجانية، بحيث تظهر منها مجسات فقط. الأرنب الصحراوي، تنتشر الأرانب الصحراوية في قطر خاصة قرب الساحل والمسطحات والكثبان الرملية. البلشون الذهبي، يزور طائر البلشون الذهبي قطر في فصل الشتاء ويتكاثر فيها، ومن الممكن رؤيته في مناطق البحيرات في الخور وبنخلة، وأيضا في البحيرات التي تقع غرب الريان. ثعلب الرمال، يبني ثعلب الرمال وكره في التشققات الطبيعية في الكهوف، ويبحث عن الطعام عند مغيب الشمس وخلال الليل. كما في البيئة القطرية تعيش كائنات أخرى مثل الجربوع الصغير وغيره. مزرعتنا اليوم هي من أكبر المزارع الموجودة في دولتنا الحبيبة قطر، فيها أفضل أنواع الخضروات والنباتات، بتنتج 2356 طن سنوياً من الخيار و771 طن سنوياً من الطماط، بالإضافة إلى 162 طن سنوياً من الفلفل البارد وكثير من الزراعات، واللي تشمل الورقيات ونباتات الزينة. اليوم مزرعتنا هي مزرعة الشركة العربية القطرية للإنتاج الزراعي والمعروفة بقطفة، واللي تقع في منطقة الشحانية. تعتبر الشركة العربية القطرية للإنتاج الزراعي قطفة هي واحدة من أكبر المشاريع الزراعية بدولة قطر، واللي تأسست بالمرسوم الأميري رقم 58 لسنة 1989، ويقدر رأس مال الشركة ب47 مليون ريال قطري. تطورت الإنتاجية بالشركة خلال ال5 سنوات الأخيرة من الخضروات المختلفة، اللي بلغ إنتاجها في المتوسط 3700 طن سنوياً، وتهدف إدارة الشركة إلى كسر حاجز 4000 طن باستخدام التقنيات الزراعية المتطورة. وتسعى الشركة
إلى استصلاح المساحات المتاحة بالمزرعة لزيادة الطاقة الإنتاجية. سعت إدارة الشركة بتوجيهات من بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم، مشاهدينا متابعينا الكرام، أسعد الله صباحكم بكل خير. نحييكم ونجدد لكم التحية من هنا من أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة، في هذا اليوم المبارك، يوم الجمعة 24 من شهر يناير عام 2020 للميلاد. وفي هذه الانطلاقات الصباحية المميزة وانطلاقات السباق التراثي هنا في هذه اللحظات مشاهدينا الكرام، ينطلق شوطنا الثالث في هذا الانطلاق والمساء المميز. ينطلق أيضا هذا الشوط والمسافة أيضا كيلوين متر في هذا الانطلاق، وعمر الراكب من 36 إلى 45. ينطلق بحفظ من الله تعالى ورعاية هذا الشوط 11 اسم مشارك في هذا الانطلاق. نتمنى التوفيق والسداد والنجاح لجميع المشاركين. نسير مباشرة مشاهدينا الكرام مع البداية مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط حمد بن محمد بن عبد الله الزعبي. مرحبا يا أبو محمد. يحضر هنا في هذا الانطلاق مع أول الأسماء الحاضرة والمنطلقة في بداية هذا المسار. يحضر هذا البطل أيضا أحد أبطال هذه الرياضة، زميلنا الإعلامي حمد بن محمد الزعبي، يقدم لنا أيضا هذا الأداء المميز والجميل والرائع في هذا المسار. نتابع المركز الثاني، قدومه هنا من مبارك بن راشد بن علي بن الضعيف النابت، يتقدم مع المركز الثاني في هذه اللحظات، بينما المركز الثالث نتابع أيضا مع المركز الثالث مسفر بن محمد بن جابر آل جحيش المري، يسير هو أيضا بتحديات المميزة والجميلة. بينما المركز الرابع نتابع المركز الرابع، هنا يصل مسفر بن راشد بن مسفر بن قربان مع المركز الرابع. والمركز الخامس قدوم من عبد الهادي بن أحمد بن علي القاشوطي يصل أيضا في هذه اللحظات. ولكن نعود مع البداية بعد أن انهينا الخمسة الأسماء الأولى المتقدمة في هذا الانطلاق المميز. نعود مع المركز الأول هنا في هذا الانطلاق الرائع مع حمد بن محمد الزعبي، يقدم لنا هذا الأداء المميز والجميل. حاضر أبو محمد بالتاريخ المشرف في هذه الرياضة وفي السباق التراثي، أيضا أحد أبطال هذه الرياضة، أحد أبطال أيضا هذا السباق التراثي الجميل ما شاء الله. هناك أبو محمد يقدم لنا أيضا هنا هذا الانطلاق المميز ورصيد العديد من السيارات، إنجازات لا تحصى. أبو محمد يقدم لنا هذا الأداء المميز والجميل. يا سلام مع البداية ركوب ولا أروع يا أبو محمد. هنا مع البداية احتراف ما شاء الله تبارك الرحمن، يقدم لنا الأداء المميز والجميل مع البداية. بينما نتابع المركز الثاني مسفر بن راشد بن مسفر بن قربان يتقدم مع المركز الثاني. المركز الثالث نتابع محمد بن عبد الله بن حمد بن عريق بدأ يسير. والمركز الرابع هناك بن الضعيف قادم. والمركز الخامس هناك أيضا مسفر بن محمد بن جابر آل جحيش. ولكن خلاص أبو محمد مسيطر على الأمور، حاضر بإنجازات كبيرة وعديدة. سلامي عليك يا أبو محمد، سلامي عليك يا أبو محمد. خالي هنا أبو محمد مع البداية، مشكور يا أبو محمد، مشكور. حي أبو محمد، حيوه، يستاهل التحية أبو محمد، يستاهل أبو محمد التحية والتهنئة. أيضا من بن خزينة يقدم لك التهنئة، وأيضا من طاقم قناة الريان كافة يهنونك يا أبو محمد على هذا الفوز. 10/10 يا أبو محمد. الله، مشكور أبو محمد يا بن خزينة. أيضا حاضر أيضا بسجل حافل، وأحد أبطال هذه الرياضة وأحد أبطال هذا السباق التراثي الجميل. تهانينا والناموس لك يا أبو محمد على هذا الفوز وهذا الانتصار. حمد بن محمد بن عبد الله الزعبي هو الفائز في هذا الشوط. تهانينا والناموس. المركز الثاني
المركز الثاني وصل أيضا مسفر بن راشد بن مسفر بن قربان. والمركز الثالث وصل محمد بن عبد الله بن حمد بن عريق المري. المركز الرابع حمد بن راشد بن مسفر بن قربان. المركز الخامس مبارك بن راشد بن علي بن ضعيف آل نابت. المركز السادس مسفر بن محمد بن جابر آل جحيش المري. المركز السابع راشد بن محمد بن عبد الله بن محمد الزعبي. والمركز ثامن المراكز وصل محمد بن راشد بن مسفر بن قربان المري. والمركز التاسع كان الوصول من راشد. المركز التاسع راشد بن محمد بن عبد الله الزعبي. والمركز العاشر كان الوصول من مبارك بن بداح بن مبارك التواه الهاجري. هكذا مشاهدينا الكرام عشاق الأصالة محبين رياضة سباقات الهجن العربية الأصيلة، وخصيصا السباق التراثي الجميل الذي أيضا لاقى رواج كبير هنا في دولة قطر، وأيضا محبين هذه الرياضة مشاهدينا الكرام شكرا للقائمين على هذه الرياضة على هذا الدعم السخي واللامحدود لهذه الرياضة، أيضا وتشجيع الشباب القطري على ممارسة هذه الرياضة التي تستمد أيضا أصالتها من جذور التاريخ. هو أحمد بن محمد الزعبي واللقطات المميزة، الله عليك يا ابن خزينة، لقطات ولا أروع هنا. ولاحظت أيضا هذه الفرحة الكبيرة على فوز حمد بن محمد الزعبي. يستاهل أبو محمد هذا الفوز، أحد أبطال هذه الرياضة، أيضا أحد أبطال السباق التراثي الجميل هنا في دولة قطر. أيضا أبو محمد نارا على علم في هذه الرياضة. تهانينا لك والناموس، 3 دقائق 17 ثانية 48 جزء من الثانية. تهاني لحمد بن محمد الزعبي على هذا الفوز وهذا الانتصار. بينما المركز الثاني اللي وصل مع المركز الثاني مشاهدينا الكرام متابعينا الأفاضل كان الوصول أيضا هناك مع المركز الثاني. المركز الثاني كان من مسفر بن راشد بن مسفر بن قربان اللي ما قصر أيضا بهذا الانطلاق المميز والجميل. 3 دقائق 22 55 جزء من الثانية. تهانينا والناموس يا مسفر على هذا الفوز بالمركز الثاني. المركز الثالث كان الوصول أيضا والقدوم من محمد بن عبد الله بن حمد بن عريق المري. 3 دقائق 94 جزء من الثانية. تهانينا والناموس على هذا الفوز. تهانينا والناموس مشاهدينا الكرام لجميع الفائزين، وحظا أوفر لمن لم يحالف الحظ في هذا الصباح. إذا مشاهدينا الكرام هنا لائحة الفائزين بالأشواط الثلاثة في هذا الصباح. نذكر بصاحب الشوط الأول في هذا الصباح من عمر 18 إلى 35 عام. أيضا كان راشد بن سعيد بن حبيبة حاضر مع هذا الشوط. تهانينا والناموس بن حبيبة على هذا الفوز وهذا الانتصار. بينما الشوط الثاني من عمر 18 إلى 35 عام أيضا كان حاضر راشد بن علي بن محمد الصعاق المري، وأيضا هو أحد الأبطال. تهانينا والناموس الصعاق على هذا الفوز وهذا الانتصار. بينما الشوط الثالث من المسافة أيضا 2 كيلومتر كان، والعمر أيضا من 36 إلى 45 عام، حاضر حمد بن محمد الزعبي ليكون أيضا هو نجم في هذا الشوط. تهانينا والناموس مشاهدينا الكرام لجميع الفائزين، وحظا أوفر لمن لم يحالف الحظ. إذا مشاهدينا الكرام وصلنا للختام. شكرا لطاقم قناة الريان كافة، وأيضا تقبلوا تحيات المخرج محمد بن خزينة والمن